السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا la vidéo. اللي كيتفرج فيا ما ينساني من واحد ال like، الله يجازيكم بخير، فضلا وليس امرا. اليوم غنحضر معكم السلو او الصفوف او الزميطه، كل واحد شنو كيسميه. بسم الله على بركة الله. انتم كي كيجي رائع ومعلك، كيجي لذيذ. هانتوما البنات، وشكرا البنات على الدعم ديالكم للقناة وال partage والكومونتيرات. شكرا، عواشركم مبروكه، ندخل عليكم بالصحة والهنا وراحة البال، وباش ما تمنيتو ان شاء الله في خاطركم يا سيدي ربي. عندي هنايا طحين انا كنحمرو في الكوكوت، داك العام اللي فات درتو في الفران، في الكوكوت كيجي ساهل. هانتوما كتنقصوا عليه وكتحركوا وبتحرك المسامير، كتبقاو عليه كتحركوا حتى كيعطيوكم اللون هكايا الذهبي. والزنجلان حتى هو بعد ما غسلناه ونقيناه حتى هو نفس الشيء، نديرو في الكوكوت. الا اللوز غنخشي نديرو في الفران، نخشي في الفران اللوز، كندهنو بشوية الزيت، نديريه في الفران ان شاء الله يتحمر. انا عندي كيلو اللوز، كيلو الجنجلان، كيلو ونص ديال الطحين، وكيلو كاوكاو اللوز درتهم في الفران يتحمروا. اللوز بعد ما نشفتو مسحتو بواحد المنديل ودرت ليه الزويته صافي، ودخلته الفران. بعد ما طابو هانتوما كي كيجيو كاوكاو. عزيز عليا كاوكاو في الصفوف كنديرو، بالنسبة اللي ما بغاش ما يديرو حتى هو راه صحي زوين، كيعطي في الصوف واحد المذاق زوين. وعندي اللوز بعد ما تحمر، انا اللوز بقشورو ما كنقليش، والطحين ديالي طحين فارس هو حتى الذهب اللون ديالو، والزنجلان حمرته. المهم تنقصوا البوطه وتبقاو تحركوا حتى كيطيب كلشي صافي. كان نديرو شوية هكايا صاين، هذاك راه غنطحنوه، هذا نخليوه هكايا صاين، ما غنطحنو كلشي لا اللوز ولا كاوكاو، كنهز فيهم شوية هادي غير نهرمشو. صافي كما كتشوفوا كنهز شوية من كاوكاو وشوية من اللوز، هذا غادي غير يتهرمش، ما غيطحنوا كامل، هادو غيطحنوا كاملين يتعلقوا. هانتوما درت الجنجلان غيطحن مزيان، نطحنو يولي بحال الشكل ديال املو، يطلق ديك الزيت ديالو باش يساعدني في الخدمة، باش ما نديرش الزبدة بزاف ولا الزيت. كطحنوا مزيان. اللي عنده هاد الماكينة هادي راه كتسهل عليكم الاموريه، والله زوينة كتهنيكم. صافي كما قلت لكم حتى كيتطحن مزيان. هانتوما باقي عليه شوية، خصو مازال واحد شوية. صافي غنهبطو هذاك الزنجلان ونطحنو عاوتاني. صافي نديرو الطحنه الثانية تيولي معلك. هانتوما تبارك الله وصل النبي ولا بحال املو كما قلت لكم. لا الجنجلان ولا اللوز ولا كاوكاو غندير لهم نفس الطريقة، نطحنهم على هذا الشكل هذا ونرجع معكم. هانتوما البنات، هانتوما داك الجنجلان اللي خليت صاين هكايا درتو، وداك كاوكاو واللوز واحد الكمية هرمشتو باش يجيني في الصفوف زوين. انا ما كنبغيش في الصفوف يطحن كلشي، كيولي كيلصق، يعني كيولي معلك بزاف. انا بغيت يكون فيه باين شوية د اللوز هكايا والجنجلان وداكشي. عندي 4 السكر glacé، والحلويه كما قلت لكم على حسب الذوق كل واحد. انا درت السكر glacé. عندي 3 المعالق ديال القرفه. القرفه البنات طحنتها على يديا، تكون القرفه جديدة، لا قرفه ولا النافع ولا حبه حلاوة، طحنتهم في ديك الماكينة نيت اللي قلت لكم دغيا تبارك الله طحنات ليا كلشي. عندي تمايا حبه حلاوة، درت 3 المعلقات، وهنا عندي نص كوزة والمسكه حره، وعندي شوية كيك ديال الملحة هاد تصحيح الذوق وصافي. عندي هنايا النافع البنات، انا كثرت حبه حلاوة على النافع. النافع درت غير 2 معالق، حبه حلاوة درت 3، لان النافع شوية حار ومجهد. هانتوما على هذا الشكل. وعندي هنايا بانت لي هاد القصريه البنات، راه غنبدلها، غندير في البانيو، بانيو ديال الكوزينة طبعا. كنديرو فيه كسكسو، كنديرو فيه، كندير فيه ال commande وكاين الشباكيه، وكنخلط فيه كلشي. خليته خاص بالكوزينه. هانتوما بعد ما كنخلط كاع دوك النواشف هانتوما على هذا الشكل وصافي. وكنديروا الزبدة، انا درت الزبدة ما درت الزيت. ذوبت تما البنات شي كيلو لا ربع ديال الزبدة. هانتوما هذا اللوز اللي طحنته كاوكاو والجنجلان اللي طحنته مزيان حتى ولا بحال املو كما قلت لكم. هذا راه كيساعدني باش تخرج ديك، هانتوما كيفاش كيرجع باش الصفوف يخرج داك ليدام. بحال باب السير صافي على هذا الشكل حتى كنخويه. كما قلت لكم البنات الحلاوة على حسب الذوق. انا عندي العسيله غندير شوية العسل حيت قللت السكر كلاصي باش ندير العسل، حيت الا ما كانت الحلاوة راه ما ياكلوش الدراري. الزبدة كما قلت لكم كيلو لا ربع ذوبتها مزيان حتى حيد لي داك الحليب اللي فيها حتى ولات بحال الزبدة noisette بحال ديال السمل اللي غديروا السمل، حتى تولي طابت تحيد كاع داك البن اللي فيها باش ما يجيكم الصفوف ديالكم غامل ولا شي حاجة. هانتوما درتها شوية العسل وما درتش البنات هنايا الزيت، لا الزيت البلدية ولا الزيت الرومية ما درتهمش، انا ما كتعجبنيش الزيت البلدية في الصفوف. صافي البنات انا غنخدم اللي عندها شي جهد تبينو. هانتوما كنخلط مزيان مزيان صافي. انا غنجلس نحط البانيو ديالو نعلق فيه تعجنانه البنات مزيان، عطيوه الدلك. ها هو تبارك الله وصل بك كيجي رائع البنات، ما نقولش لكم ذوقتو جا زوين زوين زوين. والبنات اللي كيتفرج فيا ما ينساني من واحد ال like وال partage القناة. وشكرا البنات، شكرا بزاف البنات، الله يرحم الوالدين، شكرا بزاف على المتابعة وعلى les likes، كنشكركم وعواشركم مبروكه، دخل عليكم بالصحة والهنا وراحة البال يا سيدي ربي امين، وبشي رزيق ان شاء الله. هانتوما كي كيجي رائع البنات، هانتوما كيبانوا فيه كاع القوام والزنجلان. هانتوما عطاني هاد الكمية كيلو من الحاجة، ها راه الطحين اللي كيلو ونص.